44. ما شاء الله، العمر كله. سولف لي، كم مرة متزوج؟ الصراحة حجي. والله انا متزوج ثلاثه، واحدة بالستينات، واحدة بال70، وواحدة اخذتها بال2009. شنو هاي؟ اي وداعتك انت، طلقتها. حجي. اي ما اي ما. انت معاصر كل الهاي. اي نعم. ليش؟ انا ليش طلقتها حجي؟ ما عندي ذاك الشيء. شنو؟ انتهيت، اي والله بداعتك، شنو والله يعني. زين، انت من اخذتها ما فكرت بالمستقبل حجي؟ لا، مو كان بيا حيل، اي والله بداعتك كان بيا حيل وانتهيت. راح. السيارة بدون بنزين تمشي؟ لا، ما تمشي. نخليها المن انا بعد. خلص البنزين بعد. خلاص راح. قبل قلت له؟ ايه، قلت له ابوي كل من يروح له. ايش قالت لك؟ احنا هاي الاخيرة زوجتها مال مهر سيد. زين، فبنت عمي قرايبي قالت عمي خلينا نلتم الشمل. خوش. وليش انا ما عندي يعني زوج، وانت ارمل وانا ارملة، زوجتها. كنت انت ظليت وياها سنتين. ما بي بعد. قال ابوي كل من يروح له، في مال لا في مال لا. جينا عند السيد، نفس السيد. تزوجنا يمه، طلقنا يمه. راحت. راحت. هسه ما رجع عندك البنزين وتتزوج؟ لا لا، ماكو بعد، ماكو يا. فدوى عمرك.